السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في قناة توب ميكس. مش كل ميكس يبقى توب ميكس. النهارده يا باشا الحلقة بتاعتنا ازاي تشتري حمام من السوق. ازاي تشتري حمام من السوق، ازاي محدش يضحك عليك وهو بيبيع لك الحمام. الكلام ده للمبتدئين، فتح دماغك أول الكلمتين دول وما تاخدش حاجة غصب عنك، ما تاخدش حمامة غصب عنك. أنت دلوقتي راجل فهمان، بتنزل بتشتري، محدش بيجبرك، محدش بيجبرك على بيع الفرد. أنت بتتفرج على الفرد في الدشار، عجبك اشتريه، ما عجبكش خلاص ما تاخدوش، محدش يقنعك بيه. انت تمشي بدماغك، انت اللي تمشي بدماغك. مثلا تخش السوق تتفرج على الحمام، الفرد ده عاجبك امسكه قلبه، وهعلمك ازاي تقلب فرد الحمام. اتفقنا؟ محدش يقنعك انك تشتريه، انت اللي تقنع نفسك بيه. بمعنى في فرد انت مسكته لقيت عنده برد، صاحبي يقول لك لا يا عم ده ما فيهوش حاجه، مش لا، انت ليك دماغ وليك عينين تشوف بيهم. فهمتني يا معلم؟ مثلا يعني اول ما تمسك فرد الحمام، اول ما تمسك فرد الحمام كده، اول حاجه تبص على تستيف الريش بتاعه، تبص على تستيف الريش بتاعه، تستف الفرد بمعنى اصح. انت في مسكتك قدام اللي انت بتشتري منه، تمسك الفرد تستفه. فاهمني؟ مش تمسك الفرد حلو عامل كام طب اخره ايه، لا، امسك الفرد واتفرج عليه وبعد كده اتكلم في سعره. اتفقنا يا معلم؟ تمسك فرد الحمام كده اهو وبتفرد اول جناح، اتفقنا؟ وبتشوف العضله بتاعت الكتف بتاعته شغاله ولا مش شغاله. اتفقنا؟ والجناح التاني نفس الكلام كده، بتشوف العضله بتاعته شغاله ولا مش شغاله. تاني حاجه وانت ماسك الفرد بتبقى ايدك على عظمته من تحت، بتشوف العظمه بتاعته مكسوره ولا مش مكسوره. الماسكه دي خلتك تشوف الجناح بتاع الفرد شغال ولا مش شغال، مكتوف ولا مش مكتوف. والايد التانيه من تحت بتبص على العظمه مكسوره ولا مش مكسوره. اتفقنا؟ هتبص على العظمه بتاعت صدره تشوفها ظاهره معاك ولا مش ظاهره. انت بتمسك الفرد كده بيبان معاك العظمه، لو ظاهره يبقى الفرد اشفان، يبقى الفرد اشفان بلاش منه. عايز تشتريه انت وتعالجه وتتعامل معاه مفيش مشكله، لكن لما تيجي تشتري فرد، اشتري فرد صحته كويسه عشان لما تيجي تلاقيه على طيره او تيجي مثلا تلاقيه على ذكر الفرد يشتغل معاك كويس. اتفقنا؟ يبقى هنبص على الريش، هنبص على العظمه، هنبص على الوش، هنبص على صوت، هنسمع صوت صدره، اهم حاجه صوت صدره في خروشه ولا مفيش خروشه. تاني حاجه بتمسك فرد الحمام من وشه كده بتشوفه عنده برد، كان عنده رشح، فاهمني؟ تبص على الفرد من تحت تشوف عنده اسهال. الفرد مظبوط قدامك اشتريه، الفرد شاكك 1% انه في مشكله ما تاخدهوش، ما يقنعكش بيه انك تشتريه. لازم الفرد يكون واقف مصحصح، لازم الفرد يكون واقف فايق. في ممكن انت انك تجيب ايدك وتعمل كده تسمع صوت الفرد في حشرجه في صوته ولا لا. فهمت؟ يبقى ما حدش يجبرك انك تشتري فرد الحمام، انت بنفسك اللي بتشتري. تمسك الفرد تتفرج على جناحه، تتفرج على، تشوف حجره مكسور ولا مش مكسور، تشوف وشه، تشوف عنده برد، تعمل كده تسمع صوت. لو انت مش عارف تشوف العضلات بتاعته ممكن تمسك الفرد كده اهو وتشوف الجناحين شغالين ولا لا. فاهمني؟ بس دي ما برجحهاش، دي ما برجحهاش. اللي انت بتشتري منه بيبص لك يعني بيحس ان انت مش فاهم، بيحس ان انت مش فاهم. بس انت اهم شيء لو مسكت فرد الجناح كده هتبص للعضله بتاخد وتدي معاك شبه السوسته، يبقى الفرد جناحه مش مكتوف، الفرد جناحه مش مكتوف. شكيت في 1% ان الفرد مكتوف هتعمل له كده. بص الفرد الجناحين شغالين مع بعض، المكتوف الاثنين مش هتلاقيهم شغالين مع بعض، هتلاقي واحد بيرفرف معاك والتاني مش بيرفرف. فهمتني؟ يبقى الفرد كده مكتوف بلاش منه، عشان لو دكر هيروق منك، لو دكر هيروق منك. وفي كرة بتبقى مكتوفه وما بتروقش، بس انت ايه بتبقى انت وحظك. تمام؟ موضوعنا النهارده انك انت تقنع نفسك بالفرد، مش اللي قدامك اللي يقنعك. وفي نقطه بقى حابب اكلمك فيها اللي هي ايه؟ ان انت الفرد شايفه كويس قدامك وحلو، ما تبخس لصاحبه سعره. بمعنى ما تقولوش اصل بص الفرد عامل ازاي، اصل بص الفرد اشفان، اصل بص الفرد ايه، لا. انت لقيت الفرد كويس اشتريه، لقيت الفرد فيه عيب مش جاي على دماغك حط له في الدشار وقول له ربنا يبارك لك فيه. اتفقنا؟ ما تحكيش معاه، ما تحكيش معاه، ما تفتحش باب للكلام. انت داخل دلوقتي بتتفرج بتسحب الفرد من السلاكه، بصيت على الكام حاجه اللي انا قلت لك عليها دي، الفرد عاجبك وداخل دماغك اشتريه. مش عاجبك ما تقولوش اصل الفرد اشفان، اصل الفرد عنده برد، اصل الفرد مش عارف ايه، لا، قول له شكرا ربنا يبارك لك فيه بس. تمام؟ ما تبخس لحد حاجته، عود نفسك انك ما تبخس لحد حاجته. تمام يا رجاله؟ وطول ما الفرد سليم قدامك وشه حلو مفيش اسهال مفيش برد اشتريه. انت شكيت في حاجه من الحاجات دي يبقى بلاش منه. طالما شكيت في حاجه من الحاجات دي يبقى بلاش منه. وان شاء الله في حلقه فيديوهات جايه انت ازاي
اول ما بتشتري الفرد الحام من السوق ازاي بتتعامل معاه، ما ينفعش تدخله على فلاجتك، هعرفك تعمل معاه ايه. وان شاء الله تكون استفدت من الفيديو دوت. عجبك الفيديو اعمل لايك واشترك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.